يحتل الحوت الأزرق المرتبة الأولى كأضخم كائن حي عاش على كوكب الأرض، حيث يمكن أن يصل وزنه إلى أكثر من 180 طناً. إذا رأيت اسماً عزيزاً ضع لايك واشتراك واستغفر الله في التعليقات. يليه الفيل الإفريقي أكبر الحيوانات البرية، والذي يتميز بذكائه وقوته الهائلة. في المرتبة الثالثة يأتي الحوت الزعنفي، الذي يعد ثاني أكبر أنواع الحيتان ويشتهر بسرعته في السباحة. ثم نلتقي بفرس النهر، الذي يجمع بين الضخامة والقدرة على العيش في الماء والبر. وأخيراً وحيد القرن الأبيض، الذي يتميز بجلده السميك وقرنه الطويل، ويعد من أكثر الحيوانات المهددة بالانقراض. كل واحد من هذه العمالقة يروي قصة فريدة عن التنوع والقدرة على التكيف في عالم الحيوان.